خلوا الميدان لا يبقى بقايا، نايفة لا جات لا يبقى بقية، مهرة كل البني معها ضحايا، كم هنوف عندها راحن ضحية، لنثنت سوت وصايفها سوايا، شيخة الميدان لو جوها سوية، الله المعطي معطيها حلايا، زينها في الأرض ما يوجد حلية، تاخذ العقل الثقيل مع الخلايا، ما تخلي في العقول ولا خلية، عين حر هدت معها نوايا، صيد تروح في الصياد نية، في مجالس جنسها راحت قضايا، طولها الفارع وعاتقها قضية، هذه بنت حميد لا جت للحماية، شيخ قوم ممتلي راسها حمية، عزوة العاصي وما تبغى وصايا، عقلها الكامل ما يحتاج الوصية، حزامها سلطان أخوها والتحايا، تصرف المثل التحية في تحية، يا رد بهيبات حياض المنايا، معرب الجدين نطاحة المنية، وجدها الهذال في روس العلايا، وجدها تركي على العليا العلية، الفخر محروت نطاح السرايا، واصغر الويلان ينطح له سري. قناة بندر العتيبي. خلوا الميدان لا يبقى بقايا، نايفة لا جات لا يبقى بقية، مهرة كل البني معها ضحايا، كم هنوف عندها راحت ضحية، لن سوت وصايفها سوايا، شيخة الميدان لو جوها سوايا، الله المعطي ومعطيها حلايا، زينها في الأرض ما يوجد حلية، تاخذ العقل الثقيل مع الخلايا، ما تخلي في العقول ولا خلية، عين حر هدته معها نوايا، صيدته تروح في الصياد نية، في مجالس جنسها راحت قضايا، طولها الفرع وعاتقها قضية، بنت الحميد لا جت للحماية، شيخ قوم ممتلي راسه حمية، عزوة العصي ولا تبغى وصايا، عقلها الكامل ما يحتاج الوصية، سمها سلطان اخوها والتحايا، تصرف المثل التحية في تحية، يا رد بهيباته حياض المنايا، معرب الجدين نطح المنية، جدها الهذال في روس العلايا، وجدها تركي على العليا العلية، ونعرف محروت نطح السرايا، واصغر الويلان ينطح للسرية، خلوا الميدان لا يبقى بقايا، نايفة لا جات لا يبقى بقية، مهرة كل البني معها ضحايا، كم هنوف عندها راحت ضحية، لن سوت وصايفها سوايا، شيخة الميدان لو جوها سوايا، الله المعطي ومعطيها حلايا، زينها في الأرض ما يوجد حلية، تاخذ العقل الثقيل مع الخلايا، ما تخلي في العقول ولا خلية، عين حر هدته معها نوايا، صيدته تروح في الصياد نية، في مجالس جنسها راحت قضايا، طولها الفرع وعاتقها قضية، بنت الحميد لا جت للحماية، شيخ قوم ممتلي راسه حمية، عزوة العصي ولا تبغى وصايا، عقلها الكامل ما يحتاج الوصية، سمها سلطان اخوها والتحايا، تصرف المثل التحية في تحية، يا رد بهيباته حياض المنايا، معرب الجدين نطح المنية، جدها الهذال في روس العلايا، وجدها تركي على العليا العلية، ونعرف محروت نطح السرايا، واصغر الويلان ينطح للسرية، ونعرف محروت نطح السرايا.